ايوا داير عادي غتزم اللويتي تحان تكون يهتر سجن واعرة. الحاج والسميد اللي عطيتنا ديك الخطرة كيف؟ مالو هذاك برميان هذاك. جبتو من السطر البيضاء من مستشيرت. يا ودي الله يهديك، واش من برميان هذاك برميان؟ مالو؟ لقيناه كاع احمر. يقول لنا احمر مولاي ضربوا البرد. يتشري السميد غطيه مزيان وحضيه على البرد، سمعت ولا لا؟ الجرح. ايوا واحد القراره ملي شريناها محليناها هي اليوم حتى هي لقيناها حمراء. هذاك مولاي خصو يضربوا البرد. تعرفوا ما تعرفوش تشريو السميد، كي تشري السميد خليه حتى يكون العجاج ونشرب باش كاع هذاك التباس ديالو يمشي ويبقى السميد مليح. يا ودي الحاج واش هذا الهضرة؟ هذاك ضربوا البرد، هذاك خصو يضربوا البرد، والله ما حشمت من ربي قير نشقفك. راني نقول لك هذاك السميد راه جبتو من وسط تاسيرت من مكناس. ها هو الحاج بن حمو راه قاري 60 حزب وعارف واش بينه وبين ربي، وحج 4 مرات يقول لك واش كاين. قاري خزري عزيز بن حمو يا سي الحاج كيتجور دافوح. ايوا كان عزيزة زيزة واش من كزوان. واه جابو من مكناس كنت معاه. انا كاع اللي صار جيت معاه في الكاميون. مازال انا اللي صار جيت معاه في الكاميون راه هذه وجعني ظهري من واحد القنطرة. وقيل منين قالها الحاج عبد الرحمن وعارف واش بينه وبين ربي وحج 4 مرات وغاري 60 حزب، راه صدقناك. مرة اخرى بالك تلعب علينا. مرة اخرى نجيبو من الطالبين ولا من كازابلانكا كاع. غير هاد المرة نروح الله يسامح، مرة اخرى راه نجيبو. راني نقول لك مرة اخرى بالك تلعب علينا. وكي بغيت يكون السميد المليح باش يجيبو لك؟ السميد المليح كيكون ابيض. هذاك الابيض مولاي راه فيه تفسوس. كي داير هاد التفسوس؟ ما تعرفش تفسوس دايرة كي تصديت كتنوض في الغابة. هو التصديت هذه عند ربي كي دايرة. ما تعرفش تصديت؟ ايوا حياتك بطيله غير روح قتل راسك. تصديت اصاحبي كيلموا فيها تيزنان، كيلموا فيها تنسرين. هو تنسرين ثاني كي دايرين. ها كيديروه من اللقات. ما نعرفش انا هاد اللقات هادي. ما تعرفش اللقات كيشطوا الصوف يديروها في اللوح ديال القرداش ويديروا خط خط ويحيدوا اللقاء يخرقوها على زوجيات سريع كيلموها في تصديت ويديروا تاستفس وتاستفس دايرة كي تافسوس كتنوض في الغابة يخلطوها مع السريع وفهمت ولا لا؟ قلت لك جري اقول لهم اش غادي نفهم لك انا هذا الشيء هذا تفسو التصدي ما عرفتش يا سيدي. قول لهم الحاج عبد الرحمن. طيب يقول لك زعما فيه الضرب. قولها من الصباح. ايوا روحوا كون مرة اخرى راه غادي تلقانا السميد المليح. ايوا عرضت لك الربح. ايوا انا كون يستاهل نحمو سي الحاج. ايوا ها عزيزه زيزه بغيت نيوهن. قالوا الرباس مش بغيت نيوهن. الخير الرباس مني واش عزيزه زيزه وتلامي تاغيت هو تسبيدين ولا البزمش. سي الحاج تنتسناد الصغر داخل 60 حزب والنغري قدام 4 مرات ونزريو القلب درنا سيدي داخل تشد باش يحشم عليك. لقرا شتاوي لا تبيليوني المزنش تا تاع داك الشيخ نويدورو كيلو صحة وتاكل حتى نزرح وإذا جينا القلب الرباس ها زيزة زيزة وثاني تاغيت. اسيدي وغش لي الخبر. واش اللي يخبرك حيدت السير براك تيسحان تسينو؟ أعوذ بالله سي شاهد الزور ما يجد سيدا غنسوني جد سيدا. شنو الخبر ولا كيش حرام؟ وشنو الخبر ولا كيش حرام؟ ونقل على ابوه واش زعما عاونك سلك خشيت هنا في المعرض وتشكيت لا شفار. وقرا شفارين عندها يخلط. دا يخلطخ سميت دي من دي صافي كان شفار هما شكيتي للشاي الزور حيدت البراك تحنتين وخازي والسعير اولا كيش حرام في الصغيرة مشى نمشي جهنم. وانا عند الجوق تعاود خشيت هنا في المعرض سيري تفكر السوء عمل يحصل. محمود شي الحاج والله العظيم ينواس سيتو لي كوانتيليشن كرهت الصباح الكريم وداخلو فقت نصاراي دعم خلبيدون كاربيلي عمران ودي خدي السمورس علي نجي خشان ولا ضرر السينو خص في خليل نريواس سوري تصود العجاج كرهتك الكارت تسوق جفتي الصدور وري خاد قرخ انت لحق خستدين لحق اخترب عن الوراق مكي خت نسيب خت الصدور على بوجرات والسينو التماني خلق واش ترين قال الورق اللي غير خلق تلس حاصل الشيء وقت نواتاين غلط تغرب نومنا داخل وضوء كنصليتي وضيت تسنزين خليجة تيتاخد جول الخخاخ وضوء ونزل خير الصباح راح خدو الخليط وتسخاف وراح كيخ وتصبغ تغطنا حناك دايت تفرط المزقر تفرقد الموالي زيت تسم زايدة تازلخ راني ملي تعرقني بريد نسلعك تعايد التربيد والمحرك وما تتفرس تفخ يواد ولخت نتي تارتر يخلص الساعة يوت الطيب زهر وسط حرير نتا بالنا السني فاسل مسكين زبان نتي تسنز غلواس يوز تغلس سقفز النخوان تغلس النخوان زيز غلس كي غزا بخا تسبيخ السير دخل بلوس غادي جاري قليل وغادي تبين كوملوس كمل غاز ضحكت ديال الوسير ريح خلنا على جاي واش يتو يخصوني الجنب زعما يخاغي من قايد يتعلى غلا الا شبر السوري تلازاتي دارت مخابرات مني غاس خواتي خواتي تمامي من ونسو كيلو عليلو ايوا شي تلقى خان زعف خان تسبيح وتسمت المز علاش خاصني وداسي بسكريت ايوا غنتسمت بسكليت قالك بوس استبخت سردور السري غلط يومني ونات المعيز يوم ضربت سي 21 الموبيليت نخلص حتى السيران. الحسن اللي جرحك فاس مشي تصحك فاس يومني ونوط ماشي قضى الدواء إلا هذا إن شاء الله بعد ميلا تزكو عاود لا زكي لا يتنولي ماش نولي تنوغ تعال تلحق ولا الدواء ني غاس مشيتي لا غير الميداد عزيزة دودا الفاتير بلو نوار من صورة زورة تحالتينو غلا تيفا الطبيب الوقت أين قتلا فواحد الكروز كوا نوال وقبيل تسخص لي ودا نحمو كمل لي سيدو عرب نيودو سزعاكو 7 ايام غير تمخ صحان دائما كل ديال الله يلعب وزن.